ازيكم عاملين ايه؟ فطار النهارده بقى عند ست الحبايب يا حبيبه. وطبعا ست الحبايب يا حبيبه فطارها غير كل الناس. في حاجات كتير جدا طبعا ما اتصورتش، فانا بعتذر لكم. فراخنا الحلوه بقى وهنغسلها كويس جدا جدا الاول، وبعد كده هندعكها بالدقيق. الموضوع ده طبعا بيشيل منها اي زفاره. هندعكها كويس جدا وبعد كده نغسلها تاني. طبعا هتكون اتغسلت قبل كده واتنضفت قبل ما نعمل الخطوه دي. هنجيب الفرخة البلدي بتاعتنا برضو هنعمل معاها نفس الخطوات ونغسلها كويس قوي او ندعكها بالدقيق بتاعنا لحد ما نحس ان هي اتشالت منها كل الزفارة. ليمون بقى وهندعكه كله تاني مع بعضه ونسيبه شوية كده في المحلول لحد ما تنضف، لحد ما تحس ان هي بقت ريحتها حلوة ونضيفة. نجيب بطتنا بطوطة. دي طبعا بقى برضو تكون اتغسلت كويس واتنضفت، وهندعكها كويس بالدقيق من بره ومن جوه. بعد ما غسلناها كويس من الدقيق، دي النتيجة بتاعتنا. طبعا الحاجة بتبقى ريحتها حلوة ونضيفة وما فيهاش اي ريحة زفارة خالص. بطتنا البطوطة والفرخة بتاعتنا البلدي والفراخ بتاعتنا طبعا اتبلوا كل دوت اتبل، بس انا معلش للاسف معرفتش اصور اي حاجة. دي كانت بقى النتيجة النهائية بعد ما نضفناهم كلهم وطبعا اتبلوا طبعا، بس انا معرفتش اصور. هنيجي بقى للمحشي برضو بشكل سريع. ده كرنب خلصناه. برضو عملنا ورق عنب، ودي لفة الورق العنب للي مش بيعرف يعمل ورق عنب. بنحط الورقة على الخشن، على الوش الخشن، وبنلفها بنطبقها بتطبقيها كده من هنا ومن هنا زي المنديل كده بالظبط. هنعمل واحدة تانية اهي، بنحط على الوش الخشن حبة رز صغيرين وبيطبقيها يمين وشمال وهكذا. بألف هنا وشفا على الأكل. دي طريقة لفة الورق العنب. طبعا الصباع صغنن جدا، وهو ده الحجم اللي انا بعمله اصلا، ما بعرفش اعمل غير كده. قسم البتنجان ملك هانم كانت ماسكاه وما شاء الله عليها، يعني كانت بتساعد شوية. ده محشي البتنجان. البتنجان بقى ليه طقوس خاصة، ان انت ما بتمليش البتنجان للاخر، تسيبيه فاضي من النص كده وبعدين بترصيه. طيب بقى جينا بقى ساعة الفطار. بشكل سريع كده انا صورت بسرعة. ده اللبن لبن سادة، بتحطي عليه البلح، ما بتحطيش اي سكر خالص، وطعمه بيبقى احلى بكتير لانه هو بينزل سكره. ده طبعا الرقاق ماما هي اللي عاملاه بايديها. وبألف هنا بقى. دي السفرة الاخيرة. طبعا احنا كنا قاعدين على الارض، ودي احلى قعدة اصلا في العزومات. ما شاء الله بألف هنا. الفراخ والمحشي والرقاق بألف هنا وشفا على قلبكم. كل سنة وانتم طيبين.